السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. على الزمالك، وان ازمه القيد بتخلي فيه تفكير يختلف عند اسوريو في ان هو لو مش عايز لعيبه للاسف هيكمل، يعني لو هو من وجهه نظره ان هم يكملوا. عبد الله جمعه مكسب نادي الزمالك لو فضل. طب هو كان فين لما حمدي علاء طلعه عار؟ وكان فين لما احمد ايمن منصور مشي؟ وكان فين لما احمد عيد مشي؟ طالما ان القيد مقفول بقى. الاثنين اللي هو سيف فاروق جعفر واسامه نبيه. يوسف اسامه نبيه. ما انت عارف ان عندك بس اسوريو ماله يا كابتن؟ انا بكلمك، هو اسوريو جاي ياكل عيش بقى، اسمعني بس. هو هقول لك على حاجه، عبد الله جمعه بقى له كام سنه ما بيلعبش؟ سنتين تقريبا. اشمعنى هو اللي يمسك فيه؟ طب مشيت مين اللي مشى حمدي علاء؟ اهو. طيب شبانه كمان. يعني انت بص، مركزين انت في قمه الاحتياج ليهم، واحد مساك وانت عندك الديفنس ضايع، وواحد في نص الملعب وعندك نص الملعب ده فيه لعيبه اقسم بالله ما تلعب مراكز شباب. وده امل نادي الزمالك اللي هو جاي لسه صغير وعنده الضغط والباص ويروح يعمل لك اسيست وساعات بيجيب اجوان. فانت فرط في لعيب زي ده وتقول لي ايد عبد الله جمعه؟ كوبي بياكل عيش. حد يا كابتن، ما هي طب بيفرط في الاثنين دول ليه؟ شبانه طالما ما عندك المفروض طبعا. ما انا عندي ازمه قيد، وانت القيد بتاعك هيقفل امتى؟ هيقفل امتى؟ قبل الدوري ولا بعد الدوري؟ يعني اكيد قبل الدوري. طيب كام يا جماعه بس فكروني، مش مهم احنا لغايه دلوقتي يعني المهم ان انت لغايه دلوقتي ما جبتش الصفقات، كمان بتمشي بتطلع. انت حاجه تفرح لما يكون اصلا ان انت ما جبتش الصفقات. انت عارف لو جبت الصفقات ماشي، ليه هتقول لي فلان جه وانا ده اولى من ده، واخد بالك؟ انما انت ما جبتش والكده هيقفل. طب اخلي دول معايا لغايه ما اشوف الدنيا فيها ايه، وفي يناير لو جت صفقات امشي. يبقى كلام منطقي وكلام يبقى يعقل. انما انت ما جبتش حد وتروح توافق لي على اعاره حمدي علاء ومحمود شبانه. لا. انت عارف هم تلاقيهم مشيهم ليه؟ عشان ال4 مليون اللي سموحه اللي هو في موضوع شبانه. فقال لك يعني نودي دولت عشان هو ناقص نادي الزمالك مشاكل ولا مديونيات. فنيا انا محتاجهم. فنيا حمدي علاء يلعب على الاثنين اللي بيلعبوا. بما فيهم عبد الله جمعه محتاجهم. لا انا بكلمك على الاثنين. ماشي الاثنين اكيد. انت عارف لو مشي عبد الله جمعه اعاره مثلا عادي، او مشاه عادي لان بقى له سنتين ما بيلعبش. وبعدين انت عندك عبد الشافي واحمد فتوح في الحته دي، صح؟ وعندك سكر طالع، صح؟ تمام. يبقى انت عندك 3 في الحته دي، وعبد الله جمعه الرابع تمسك فيه وتسيب حمدي علاء، وانت عندك خلل في الحته بتاعت دونجا وبتاعت رؤى. 2 لعيبه هو احسن منهم وهيبقى اضافه اكتر منهم. وعندك ورا حسام عبد المجيد وعندك محمد عبد الغني والجماهير قلب عليهم. طب ما تحط محمود شبانه، هو انت اديته؟ ولو خد هيبقى كويس جدا. وخلي بالك ان هو الستايل بتاعه قريب قوي من محمد عبد المنعم. يعني لو خد ما بيترقصش، لعيب في الحته ديت لعيب رخم جدا، عينه على الكوره وما شفناش منه الغلطات بتاعت اللعيبه اللي جنبه. واخد بالك؟ تمام. بس في الاخر بياكل عيش. وسوريو ده بياكل عيش بدليل ان هو ما سافرش وقاعد عشان يشوفه هياخد فلوسه ولا مش هياخد فلوسه. انما انت لو هو مدرب بجد محترم يقول لك انا عايز الصفقات دي حتى لو كده مقفول. ازاي يا كابتن؟ انا دلوقتي راجل عارف في ظروف النادي، يعني هقول لك جيب لي لعيبه. هو مين اللي اصلا عندك مشكله؟ هو مين اللي حط النادي في الظروف دي؟ ماشي، ده بقى قصص اداريه من المجلس. طب بلاش خلاص. لكن هو الراجل هيقول لك هات لي لعيبه وانت اصلا كده كده ما تفرطش في الاثنين. انا عندي مشكله اصلا. طب وانت عندك مشكله في حمدي علاء ومحمود شبانه؟ لا. طيب مشيتهم ليه؟ مش مقتنع بيهم، اعمل ايه يعني؟ طب سيبهم لغايه يناير، ما انت ما جبتش الصفقات. ما انا بقول لك اهو هات صفقات، انت بتقول لي لا القيد مقفول. طب خلي دول لغايه ما اشوف الدنيا فيها ايه. كلام مش مقنع بتاعك يا فاروق. لان انا بكلمك انا عد غنمك يا جحا. انت كمدير فني وانت ماسك، انا مش مقتنع ب2 لعيبه. ما مشيهمش، مش عايزهم خلاص. لا ما مشيهمش. وعلى حسب حتى المركز. لا حسب المركز انت فيه عندك ولا ما فيش. طب ما انت ما عندكش. ما انا بقول لك حمدي علاء يلعب على الاثنين، رؤى ودونجا. ما انا بقولها لك بالفم المليان اهو. لو في عدل هيلعب على الاثنين دول، بس هنا في حب، الراجل بيحبهم الاثنين، عشان كده ماشي حمدي علاء، لان عارف ان هو لو قعد هيلعب عليهم. ده من الاخر. عندك محمود شبانه انا بقول لك احسن من الاثنين التانيين، حسام عبد المجيد واحسن من محمد عبد الغني.
لان محمد عبد الغني جمهور الزمالك من السنه اللي فاتت هو مخليه ما بيشوفش، بيهاجموه على طول، فغصبا عنه بينزل متوتر فهيغلط. فهم يا راجل ده مره كوره مش عارف في ماتش ايه اللي هو بتاع افريقيا، الكوره بعيده عنه خالص والراجل بيحط بطنه، فقال لك اروح عشان ظهري عشان لو جت، فدخل جون قال لك هو بيديله ظهره ليه؟ جمهور الزمالك. طب الكوره مش بتاعته، ما الكوره من البدايه اصلا بتاعت دونجا، من البدايه بتاعت دونجا، سابوا دونجا وقاموا جايين يا راجل. طيب